السلام عليكم، معكم سناء أكادير. كنوجه خطاب مباشر لصاحب الجلالة. خطابنا لك يا سيدي، الله يعطيك الخير. راه حنا نحتضر وبغينا غير جواب. راه المسؤولين ما كيجاوبوناش، الوزراء ما تيجاوبوناش لا كتابيا ولا شفويا، البرلمانيين في سبات عميق. انا كنعرف البرلماني صوت عليه الشعب، خصني البرلمانيين د اكادير يكونوا هنا اليوم، ما كاين حتى شي واحد. يعني ما داعي للاحزاب، ما داعي للانتخابات. ها العرض يا سيدي ربي، واش شفتوا شي حزب خارج بشي حاجة على الشعب وعلى المعاناة ديالو هذا الوقت؟ ما كنشوفوا والو. امتى كنشوفوهم؟ اللي كيديروا شي قاعة في شي اوتيل 5 نجوم والعصير والانواع قدامه، عاد كتشوفوا كياخذ كلمة بروتوكوليه. لان المغرب ولا مغرب ديال السينما. شنو هي السينما؟ كلشي السينما، المشاريع سينما، النضال ديالهم في حق الشعب سينما. لانكم كانوا هازين لينا الهم ما يخليوناش نموتوا بالجوع 8 شهور. لو كان باغيين الشعب ما يخليوش يموت بالجوع 8 شهور. حنا في جائحة وباء يا سيدي، وقفنا في الحجر الصحي، ما خرجنا ولا خرجوا وليداتنا. ولكن ملي طلقتي الشواطئ وطلقتي المدارس وطلقتي المقاهي وطلقتي هذا الشيء، خصك تطلق هاد الناس ديال الاعراس والحفلات. علاش اسيدي هاد الناس ما يديروش الاعراس والحفلات؟ علاش؟ القطاع السياحي عرفتيه هو اكبر قطاع غيتضرر وما غينتعش. على شحال راه هذاك القطاع السياحي كون طلقتوا له الاعراس والحفلات، راه السرباي غيخدم في العرس، طباخه بحالي غتخدم في العرس، المساعدين اللي كاينين في les hôtels غيخدموا. بعدا كاين قطاع اخر منعش. واش زعما ما تجلسوش ديروا table ronde وديروا فيها واحد الاجتماع، شنو هو الحلول لهذا المواطن اللي ما عنده دابا باش يخدم؟ الا ما كديروش هكاك ارحلوا، ارحلوا. الا ما غتجلسش تلقى ليا الحل ارحل. رئيس الحكومة، الوزارة، وزيره السياحة، الصناعة التقليدية، كل شيء ارحلوا، ما كاين والو. خليونا سيدنا مع سيدنا. راه دازت تجربه وعشنا بدون برلمان، بدون برلمانيين، بدون احزاب، حنا والملك عشنا بخير. خليونا الله يرحم الوالدين، صافي عيينا ما بغيناش. واش غتفرض عليا كمواطن ننتمي انا لشي حزب ولا شي برلماني؟ مازال لا لا، لان الاغتصاب، النصب، السرقة ابشع الجرائم، ابشع ما يكون. وزيد عليها ابشعهم هو انك تحقر مواطن جاي واقف وكيقول لك عافاك المسؤول رحم لكم الوالدين السي عثماني، ما كتعطيه حتى جواب كتابي. اش من حق؟ زعما مشغول عندك اسيدي الديوان ديالك ما يفوق شحال من عدد ديال العامل يكتب ويخرج لينا جواب. المراسلات ماراطونيه داروا هاد الناس وب les preuves ب les accusés، فين هو الجواب ديالهم؟ ما كاينش جواب. حنا ما بقيناش غنديروا الحفلات والعرس. ايوا راه هذاك الجواب راه كتقول ليه موت انت ولادك واسره ديالك والناس اللي خدامين معاك وطز فيك يا المواطن. ولهذا اليوم كنقولوا خاصنا نوقفوا وقفه رجل واحد، المغاربة كاملين، المواطنين كاملين، لا للاحزاب لا للوزراء. اللي ما خدام يدخل يتحاسب، اللي ما دار خدمته المحكمة الادارية يتحاسب. وبغينا نشوفوا مسؤولين في السجون، لان كاينين مسؤولين، انا لا اعمم، ولكن كاينين مسؤولين مجرمين خصهم يدخلوا للسجن. ما حد ما كيدخل غير الدرويش للسجن، والسجون عامرين غير بالدراوش، واللي لاباس عليه ما كيتحاسبش، لان ما عندناش فصل اللي كيربط المحاسبة بالمسؤولية. وراه اش غنقولوا؟ راه غنقولوا ان السياسة في ذمه الله، والديمقراطية في ذمه الله، والشفافيه والمقاربه التشاركيه غير كلمات الخشب، ما كاين والو. فين هو مقاربة النوع ولا مقاربة تشاركية؟ فين هادشي اللي كانوا يصيحون به؟ ما كاينش. كورونا عرات على كلشي. اخي الصحفي شكرا انكم انتم الجسم الوحيد اللي مازال كيوصل الصوت ديال الشعب، ولهذا حنا كنوصلوا صوتنا دابا لسيدنا، وكنتسناو الخطاب ديال غدا الجمعة يباشرنا بالخطاب ديالو ويقول لنا اشنو غنديروا حنا. اما وفروا لينا عيش كريم ولا طلقوا لنا الحدود نخرجوا. ملي هاد البلاد ما غاديش تضمن ليا كرامتي، انا ما غنعيش فيها. انا كنهضر على راسي، البلاد اللي ما غتضمنش ليا كرامتي، حيتاش انا دابا صبرت، ولادي ما غيصبروش، ولاد واحد اخر ما غيصبروش. واش غتكبر في مجتمع ما عندك كرامة؟ كتدخل غير المقاطعة ما عندك كرامة، تمشي غير الادارة يدبزوك، اي ادارة عموميه، لان ما عندهمش الفكر ديال ان المواطن له كرامة وخصو يتحترم وانه اخو المسلم. هادشي ما كاينش في بلادنا، راه بزاف تحكرنا لاقصى الحدود. هاد الناس راه كلهم جايين واقفين هنا، كاين اللي ما مغديش وجاي، ما عنده كاع باش يتعشى دابا وجاي. واش كتسنى منه؟ كاين حسن من ولادك؟ واش هاد الوزير حسن من ولادك؟ واش هذا البرلماني احسن من ولادك؟ ما كاينش ما احسن من ولادنا ومن الكرامة ديالنا. ولهذا كنقول لكم ارحلوا، لانكم ما درتوا والو في هاد كورونا وما وفرتوش لنا العيش الكريم، وما كيهمناش السواق والتصاور ديال التلفازه. صافي، شكرا.